وصفة الجداد لعلاج السعال والتهاب البلعوم المنعاني منه مع البرد. خلونا نتعرف عليها لأنه المكونات موجودة بكل بيت. يسعد أوقاتكم أحبتي، بتمنى تكونوا بصحة وخير وسلامة. الوصفة كتير سهلة، وقبل ما نبلش اكتبوا لي بالتعليقات من وين عم بتتابعوني. الوصفة بكل بساطة مقادير متساوية، يعني ملعقة كبيرة من العسل، زيت الزيتون، والطحينية، طحينية السمسم، بنخلطهم مع بعضهم. بناخد ملعقة صباحا وملعقة مساء، تكون كبيرة للكبار وملعقة صغيرة للصغار. ورح يناموا الأطفال بدون ما تصير عندهم هالكحة اللي بتزعجهم كل الليل والنهار. المكونات طبيعية موجودة بكل بيت، وكلهم بيكافحوا الالتهابات وبيخففوا من التشقق والجفاف اللي موجود بالبلعوم. بتمنى انكم تشاركوها مع احبتكم وتكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بالوصفة القديمة واللي احنا هلأ عم نستخدمها. لازم نرجع لخزانة الجدات في علاج بعض الأمراض العضوية. بحبكم كومنت حلو ولايك وشير.